السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في إطار مواكبة تلاميذ السنة الثانية بكالوريا شعبة علوم الاقتصاد والتدبير وإعدادهم الجيد للامتحانات الوطنية، إيكوفاين كتقدم لكم درس في مادة الاقتصاد العام بعنوان لا بوليتيك بودجيتير. هذا الدرس اللي كيتعتبر من أهم دروس السنة الثانية بكالوريا واللي كيتحط ديما في مواضيع الامتحان الوطني. بالنسبة للجزء الثاني والجزء الأخير غادي نشوفوا أولا لي سولد بودجيتير، ثانيا غادي نشوفوا لا بوليتيك بودجيتير، وثالثا غادي نتعرفوا على لي ليميت دو لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس. بالنسبة لهاد الفقرة غادي نشوفوا لي سولد بودجيتير، وهي فقرة مهمة بزاف وفيها غنعرفوا كيفاش كيتحسبوا هاد لي سولد، والعدد ديالهم 5. أول سولد هو لو سولد اوردينير، وكيساوي لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير. وكنعرفوا بأن لي غوسيت اوردينير كيتكونوا من لي غوسيت فيسكال اللي هما المداخيل الجبائية، ولي غوسيت نون فيسكال اللي هما المداخيل الغير الجبائية. ولي ديبونس اوردينير كيتكونوا من لي ديبونس دو فونكسيونمون أي مصاريف التشغيل، ولي ديبونس اون انتيغي اي كوميسيون دو لا ديت بوبليك ا مويان اي ا لون تيرم، أي المصاريف ديال الفوائد والعمولات المتعلقة بالدين المتوسط والطويل الأجل. في حالة إلا كان هاد لو سولد اوردينير موجب يعني كبر من صفر، كنلقاو بأن لي غوسيت اوردينير كبر من لي ديبونس اوردينير، وكنقولو بأن لو سولد اوردينير représente ان اكسيدون يعني فائض. في الحالة الثانية إلا كان هاد لو سولد اوردينير سالب يعني صغر من صفر، يعني أن لي غوسيت اوردينير صغر من لي ديبونس اوردينير، وكنقولوا بأن لو سولد اوردينير représente ان ديفيسيت يعني عجز. في الحالة الثالثة والأخيرة إلا كان هاد لو سولد اوردينير est égal à زيرو يعني منعدم، تو سامبلومون كنلقاو بأن لي غوسيت اوردينير كيساويو لي ديبونس اوردينير، وكنقولوا بأنه عندنا توازن. ندوزو للسولد الثاني اللي هو لو سولد دو بودجي جينيرال دو ليتا اور غوسيت دومبران اي امورتيسمون دو لا ديت. يعني غادي نحسبو لو سولد دو بودجي جينيرال دو ليتا، وغادي نستثنيو منه مداخيل الاقتراض والمصاريف ديال استهلاك الدين. وهاد لو سولد كيساوي لو سولد اوردينير ناقص لي ديبونس d'investissement. وبطريقة أخرى نقدروا ناخدو لي غوسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير ونرجعو نقصو منهم لي ديبونس d'investissement. إلا كان هاد لو سولد موجب يعني أن لو سولد du budget général de l'État hors recettes d'emprunt et amortissement de la dette représente un excédent. وإلا كان سالب يعني أن لو سولد du budget général de l'État hors recettes d'emprunt et amortissement de la dette représente un déficit. وإلا كان منعدم أي كيساوي صفر كنقولو بأن لو سولد ديالنا إلي إكيليبري أي متوازن. بالنسبة للسولد الثالث اللي هو لو سولد دو بودجي دو ليتا اور غوسيت دومبران اي امورتيسمون دو لا ديت، كنحسبوه بالطريقة التالية. كناخدو لو سولد دو بودجي جينيرال دو ليتا اور غوسيت دومبران اي امورتيسمون دو لا ديت، كنزيدولو لو سولد دي سيغما، وكنزيدولو لو سولد دي سي اس تي. لو سولد دي سيغما يعني غناخدو لي غوسيت ديال لي سيغما وغنقصو منهم لي ديبونس دي سيغما، وبالنسبة لو سولد دي سي اس تي غناخدو لي غوسيت ديال سي اس تي وغادي نقصو منهم لي ديبونس ديال سي اس تي. إلا كان موجب كنقولو عندنا اكسيدون أي فائض، وإلا كان سالب كنقولو عندنا ان ديفيسيت يعني عجز، وإلا كان منعدم كنقولو عندنا إكيليبر أي توازن. ندوزو للسولد الرابع اللي هو besoin ou capacité brute de financement du budget de l'État. كنحسبوه بالطريقة الثالثة أو الطريقة التالية. كناخدو لي سولد
ou le solde du budget de l'État hors recettes d'emprunt et amortissement de la dette وكنقصوا منه l'amortissement de la dette publique à moyen et à long terme. إلا كان موجب كنقولوا عندنا capacité وإلا كان سالب كنقولوا عندنا un besoin. وأخيرا غادي نشوفوا le besoin ou capacité résiduelle de financement du budget de l'État. كناخدوا tout simplement le besoin brut de financement du budget de l'État وكنزيدوا ليه les recettes d'emprunt à moyen et à long terme. إلا كان هذا السولد موجب كنقولوا عندنا capacité وإلا كان سالب كنقولوا عندنا un besoin. بالنسبة للنقطة الثانية غادي نشوفوا la politique budgétaire. Donc شنو هي la politique budgétaire? La politique budgétaire est une politique économique qui consiste à mener des actions par l'État visant à agir sur le niveau des dépenses et des recettes de l'État en vue de réguler l'économie. يعني سياسة الميزانية هي واحد السياسة اقتصادية كتنهجها الدولة عبر التأثير على المستويات ديال النفقات والموارد من أجل تنظيم الاقتصاد. وهنا نقدروا نهضروا على جوج ديال الأنواع ديال السياسات. الأولى هي لا بوليتيك دو رولونس كنسميوها أيضا لا بوليتيك إكسبانسيونيست ولا لا بوليتيك جو أو ما يسمى بسياسة التحفيز. الهدف منها il vise à stimuler la croissance et résorber le chômage. يعني الدولة كتحاول من هذه السياسة أنها تحفز وتشجع النمو الاقتصادي وتنقص من نسب البطالة. أما النوع الثاني من السياسة فهو لا بوليتيك دو ريغور كنسميوها أيضا لا بوليتيك دو ستوب أو ما يسمى بسياسة الصرامة. والهدف منها c'est de limiter l'inflation ou freiner la croissance ayant atteint un niveau néfaste pour la stabilité de l'économie. والهدف منها هو الحد من التضخم أو كبح عجلة النمو اللي وصلت لواحد المستوى اللي قد يضر لنا بالاستقرار ديال الاقتصاد. بالنسبة لا بوليتيك دو رولانس غادي نتعرفوا على لي زوبجيكتيف ديالها لي زاكسيون ديالها لي كونسيكونس ديالها واخيرا لي ليميت ديالها. بالنسبة لي زوبجيكتيف cette politique vise à stimuler la croissance économique et lutter contre le chômage. يعني الهدف من هذه السياسة هو تشجيع النمو الاقتصادي عبر تحفيز الاستهلاك والاستثمار والنقص من نسب البطالة. بالنسبة ليزاكسيون يعني كيفاش الدولة خاصها تتحكم في الموارد ديالها وفي النفقة ديالها باش تحقق الأهداف السابقة اللي متعلقة بالنمو الاقتصادي والحد من نسب البطالة. أولا لا بيس دي روسيت فيسكال يعني النقص من المداخيل الجبائية أي أن الدولة هنا كتنقص من الضرائب على الدخل والأرباح. هذا الشيء كيخلي المداخل ديال لي زاجون ايكونوميك يعني هنا كنهضروا على الافراد لي ميناج والشركات هما لي زونتربريز الغوفوني يعني المدخول ديالهم كيتزاد بالنسبه للافراد اللي غادي يوجهوه للاستهلاك اي لا كونسوماسيون والشركات كيتزاد لوطو فينونسمون ديالهم اي مباشره الاستثمار غادي يرتفع مما كينعكس لنا ايجابا على النمو الاقتصادي وبالتالي الحد من البطالة. ثانيا يعني لاكسيون الثانية غادي نشوفوا لوغمونطاسيون دي ديبونس أي الزيادة في مستوى النفقات أو مستويات النفقات. أولا كاين عندنا لوغمونطاسيون دي تريتمون دي فونكسيونير كيكون هنا إما بالزيادة من الأجور الموظفين. كنعرفوا بأنه من كنزيدوا الأجور ديال الموظفين هادشي غينعكس لنا إيجابا على الاستهلاك يعني لا كونسوماسيون. فاش كيتزاد الاستهلاك هذا كيحفز الشركات يزيدوا من الانتاج تو سامبلومون لانهم خصهم يستجبوا لنا الحاجيات ديال المستهلكين وهذا الشيء كيدفع الشركات انهم يزيدوا في الاستثمار
مما كيزيد لينا في النمو الاقتصادي وكينقص لينا من البطالة. الزيادة الثانية كتكون في لوغمونطاسيون ديال لي زانفيستيسمون بوبليك، أي هنا كنهضروا على الزيادة في الاستثمارات العمومية. هذا الشيء غينعكس لينا إيجابا على الاستثمارات الخاصة، يعني لانفيستيسمون بريفي ديال الشركات اللي كيتزادوا، ومعاهم غادي تزاد النمو الاقتصادي. والحالة الثالثة هو لوغمونطاسيون ديال لي ديبونس دو كومبونساسيون، أي الزيادة في نفقات صندوق المقاصة، بما كيرفع من القدرة الشرائية ديال المواطنين، وهذا الشيء غادي يحفز الشركات يزيدوا في الإنتاج ديالهم، وغادي تزاد الاستثمار ديالهم، وبالتالي غادي تحسن النمو الاقتصادي. بالنسبة لي كونسيكونس، بما دونك أولا أن لاباريسيون دان ديفيسيت بودجيتير، بما أن النفقات كيتزادوا والمداخيل كيتراجعوا، هذا الشيء غادي يخلق لينا واحد العجز ديال الميزانية. بالنسبة لي ليميت دو لا بوليتيك دو رولونس، عندنا أربعة. عندنا لو ريسك دانفلاسيون، ليفي ديفيكسيون، بول دو نيج، كونترانت اكستيريور. بالنسبة لو ريسك دانفلاسيون، لأن الدولة فاش كتشجع الاستهلاك غادي مع الوقت يتخلق لنا واحد المشكل ديال الزيادة في الأسعار. بالنسبة ليفي ديفيكسيون، بول دو نيج، كونترانت اكستيريور، غادي نشوفوهم في آخر فقرة. بالنسبة لا بوليتيك دو ريغور، أي سياسة الصرامة أو التقشف، بمعنى آخر من الأهداف ديالها، من لي زوبجيكتيف ديالها، ميتريزي لي طونسيون انفلاسيونيست، كنسموها أوسي لا بوليتيك دو ديزانفلاسيون، اي ريدوير لو ديفيسيت بودجيتير. يعني أن هذه السياسة ديال الصرامة أو التقشف الهدف منها هو الحد من التضخم أو كبح عجلة النمو الاقتصادي اللي وصل لواحد المستوى كبير يقد يضر لنا بالاقتصاد. وأيضا من الأهداف هو أننا نخفض من عجز الميزانية. بالنسبة ليزاكسيون اللي قدو يحققوا لنا هاد الأهداف، أولا غنشوفوا لا أوس دي روسيت فيسكال، يعني الدولة غادي تزيد في المداخل الجبائية ديالها عبر الرفع من الضرائب على الدخل الخاص بالأسر والأرباح الخاص بالشركات. هاد الشيء غادي يخلي المداخيل ديال لي زاجون ايكونوميك ينقصوا. هاد الشيء غيأثر لينا سلبا على الاستهلاك والاستثمار اللي غينخفضوا، مما غينعكس لينا سلبا على النمو الاقتصادي وبالتالي الحد من التضخم. ثانيا غادي نشوفوا لا بيس دي ديبونس، أي الخفض من مستويات النفقات، كيكون بلا بيس أو ستاغناسيون دي تريتمون دي فونكسيونير، أي الخفض أو الحد من الزيادة في أجور الموظفين. هاد الشيء غيخلي الموظفين ينقصوا من مستوى الاستهلاك ديالهم، اللي غيدفع الشركات أيضا تنقص من الإنتاج عبر النقص من مستويات الاستثمار، الانفستيسمون بريفي. هاد الشيء كامل غادي يؤدي لتباطؤ النمو الاقتصادي وبالتالي الحد من البطالة. الطريقة الثانية هو لا بيس دي زانفيستيسمون بوبليك، يعني الخفض من الاستثمارات العمومية، مما سيؤثر سلبا على الاستثمارات الخاصة للشركات اللي غينقصوا، وبالتالي غادي تأثر لنا النمو الاقتصادي اللي غيعرف واحد التراجع، وهنا غادي نطيحوا في ما يسمى الحد من التضخم. الطريقة الثالثة هي لا بيس دي ديبونس دو كومبونساسيون، يعني الخفض من نفقات صندوق المقاصة، مما سيخفض من القدرة الشرائية للمواطنين وسيدفع الشركات أنهم يخفضوا من الإنتاج ديالهم عبر تخفيض الاستثمارات الخاصة، وبالتالي النمو الاقتصادي غادي يتراجع وغادي نطيحوا في ما يسمى بالحد، أو غادي ينقصوا لنا الأسعار. بالنسبة لي كونسيكونس غادي يكون عندنا لاباريسيون دان اكسيدون بودجيتير، بما أن النفقات نقصوا والمداخل تزادوا، هذا الشيء غادي يخلق لنا واحد الفائض في الميزانية. وبالنسبة لي ليميت غيكون عندنا الغالونتيسمون دو لا كروسونس ايكونوميك، الشوماج ولا بريسيون فيسكال، غادي تراجع النمو الاقتصادي بالإضافة لارتفاع البطالة
وغادي يظهر لنا واحد الضغط ضريبي نتيجة لارتفاع المداخل الجبائية. وباش نختمو غادي نشوفو لي ليميت دو لا بوليتيك بودجيتير دو رولونس. بالإضافة للمخاطر المتعلقة بارتفاع الأسعار هناك مخاطر أخرى. أولا l'effet d'éviction, le détournement des moyens de financement, c'est-à-dire l'épargne des entreprises. On parle ici de l'investissement privé vers le trésor, c'est-à-dire l'investissement public, suite à l'endettement massif de l'État visant à financer ses dépenses. يعني أن الدولة وهي كتبحث أنها تمول الحاجيات ديالها من النفقات كتسلف بواحد الدرجة كبيرة. هاد العملية كتخلي داك ليبارن اللي كان أصلا مخصص للاستثمار الخاص بالشركات كيتحول وكيتوجه للدولة. هاد الشيء غادي يحرم لينا الشركات من داك التمويل، باعتبار الشركات كتلعب واحد الدور كبير في خلق القيمة المضافة. ثانيا l'effet de boule de neige. D'année en année, le déficit budgétaire se creuse à des niveaux non soutenables, mettant en jeu la solvabilité de l'État. كنعرفوا بأن الدولة وهي كتقلب أنها تمول النفقات ديالها كتسلف. هاد العملية ديال السلف غادي يخلق عندها واحد العجز ديال الميزانية، ولا استمرت بشكل دائم في هاد العمليات ديال الصرف والاقتراض هاد العجز اللي عندها في الميزانية غادي تزاد عام بعد عام، وهذا الشيء ممكن يعرضها للإفلاس. ثالثا la contrainte extérieure. Le déficit budgétaire entraîne un déficit commercial. En effet, les dépenses publiques peuvent profiter à des producteurs étrangers au détriment des producteurs nationaux moins compétitifs, ce qui favorise la hausse du niveau des importations, impliquant le déséquilibre de la balance commerciale nationale. ببساطة عجز الميزانية ديال الدولة غادي تسبب لنا في عجز تجاري أو ما يسمى بالعجز التوأم لو ديفيسيت جومو. يعني أن الدولة فاش كتزيد من النفقات ديالها علاش كتحاول أنها يستافدوا معها دوك المنتجين المحليين. هاد المنتجين المحليين إما ما عندهمش واحد القدرة تنافسية ولا القدرة التنافسية ديالهم ضعيفة، إما نظرا لضعف الجودة أو ارتفاع الأسعار ديالهم، هذا بالمقارنة مع المنتجين الأجانب. هذا الشيء كيرفع من مستوى الواردات وكيخلق لنا واحد الخلل في الميزان التجاري الوطني. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم ودعمونا بلي لايك ديالكم، وإلا عندكم شي تساؤل خليوه لينا في لي كومونتير.